اهلا بحضراتكم من جديد. مستر بروكيتش، يعني قبل ما اكلمك بقى في الكوره مره تانية، قول لي بقى يعني انت في مصر بقالك سنه ونص، احلى الاكلات المصريه اللي بتحبها دلوقتي ايه؟ مرة فاتت في البرنامج فاكر ان قلت الحواوشي عجبني. وحبيت جدا الفطار المصري اللي هو الفول كويس الطعمية والحاجات دي. واكتر مطعم بيعجبه في الاكل بيعجبني في الاكل مطعم البرنس. طيب قول لي بقى، زرت اكيد اماكن في مصر. نفسي بس هدني ميستر تشيتا تاريخ ايجيبتي اتاك. Ano, moje rodina, my máme velmi rádi památky. Ana osrati Aisha mají hned dělat i v Masru, my nehab Asar Gidden, Asar Masr. A musím říct, že to může celý svět závidět, jakou historii má Egypt. O to vám, a tak, že العالم كل المفروض يحسد مصر على الآثار والتاريخ الموجود فيها. A my samozřejmě jsme tady prošli jenom tady na pyramidách v Gize, už jsem byl minimálně 10krát, možná víckrát. Já مثلا منطقة الأهرامات أنا زرتها أعتقد 10-15 مرة. الاهرامات. تيت ناپوسلي سم ابسوال سيستو لوكسور اسوان نا بونيلو. واخر رحله طلعناها كانت الاقصر واسوان مع العائله. الجو هناك حلو طبعا. طلعنا كروزا يعني عن في النيل. وكان جو جميل جدا طبعا. Chtěl bych říct, že jsem paradoxně zjistil, že někteří naši mladí hráči třeba doteďka nebyli v Gíze na pyramidách. وانا يعني مع شغلي مع اللعيبه يعني عرفت ان معظم اللعيبه اللي موجوده عندنا في القطاع ما زاروش الهرم. يعني دي كانت حاجه غريبه بالنسبه لي. ابوزور مام في بلانو že by součástí rozvoje mladých hráčů mělo být jakoby i celospolečenský rozvoj osobnosti a že bychom mohli jako klub i tyto věci organizovat pro mladé hráče. Si myslím, že to je správně. انا عندي في المخطط بتاعي والحاجات اللي يعني اتمنى ان انا اعملها في القطاع ان احنا نطور كمان شخصيه اللاعب وثقافته عموما، وان احنا ممكن نادي كبير زي النادي الاهلي ممكن بعد كده يعني ننظم رحلات للاثار للعيبه بحيث نطورهم كمان ثقافيا كمان. فكره كويسه جدا. من ضمن برضو تطوير اللعيبه اللي حريص عليها مستر بروكيتش، بعد المباريات دايما بيجمع اللقطات السلبيه او اللي فيها اخطاء وبيحضر اللعيبه وبيعرف كل لاعب الخطا بتاعه علشان يبدا يشوف الاخطاء بتاعته وبعد كده يعني يبقى في افضل في المباريات. Děkuji. Tohle je velmi důležitý moment celého našeho procesu, protože pomocí analýz my vlastně sjednocujeme spolupráci s trenéry a zároveň i s hráči. Komunikace je v tom výchova. طبعا دي حاجه مهمه جدا في تطوير اللاعبين عندنا في قطاع الناشئين والحاجات اللي احنا بنعملها. احنا على طول بنعمل محاضرات تحليليه ومحاضرات عموما يعني للعيبه وللمدربين، وبنربط شغل المدربين الفنيين والجهاز الفنيه وشغل اللاعبين، وبيبقى فيها كمان مش بنتكلم بس فيها عن واحد الفنيه بس والتكتيكيه، لكن بنتكلم عن حاجات كمان حاجات كتير ثانيه يعني. Samozřejmě my se zaměřujeme na odstraňování chyb, ale daleko víc řešíme to, co ty hráči zvládají dobře. Hodně se snažíme myslet pozitivně a podporovat je. وطبعا احنا طبعا بنشتغل على الاخطاء اللي احنا بنشوفها على اللعيبه، بس دي مش هو ده الشغل الاساسي. احنا بنشتغل اكتر، احنا بنحاول نكون بوزيتيف في الـ في الـ في, الـ في الشغل بتاعنا. بنشتغل على المزايا اللي عند اللعيبه عندنا وبنحاول نتطورها، فاحنا بنشتغل اكتر على المزايا من مع يعني تصليح الاخطاء اللعيبه. شايف برضو من ضمن الحاجات المهمة جدا توحيد طرق اللعب. يعني النهاردة في قطاع الناشئين بيلعبوا 4-2-3-1، برضه ممكن يلعبوا 3-4-3 زي الفريق الأول. النهاردة اللاعب لما يطلع لمباراة مع الفريق الأول ما تفاجئش، نفس الأسلوب نفس الطريقة متحفظ تحت قطاع الناشئين. Takže on je dobře připravený v finanském sektoru a není překvapený, když hraje za Atom. Já moc děkuji za krásné otázky, které mi dneska. Šéf il muhadarat hena dvati. Tady muhadarat tahat Nisar Brokic, a hova by išrah li la'iba, by chali mudarribin, tum tikallim. Tak i trenéři to taky ještě to vedou. Ano, my učíme i trenéry komunikaci, že? Aha, bardo, v il muhadarat, bardo bin'allim, untawar mudarribin, andena uslubi komunikation wa tawasuli. Protože trenér je dneska i manažer. عشان المدير الفني دلوقتي مش مدير فني فقط، لكن هو مدير برضه. يعني ليش فيدي فوتبول
ještě musí umět ho přenést. On je vlastně učitel, musí ještě umět naučit. ولو المدير لو مدرب عارف كوره فاهم كوره فلازم برضه يكون عنده القابليه القدره ان هو يوصل المعلومه عشان المدربين في قطاع الناشئين عاملين زي المعلمين هو معلم مدرس Jinak, co se týče propojení s A týmem, tak jednoznačně si myslím, že jsme velmi blízko v tom způsobu uvažování o fotbale. A بالنسبه لربط اسلوب اللعب بالفريق الاول فانا اعتقد ان احنا قريبين جدا في التفكير في وجهات النظر في الكوره عموما يعني وفي اسلوب اللعب. Nicméně my neřešíme tolik rozestavení v sektoru, my řešíme způsob hry a on je velký rozdíl. وزي ما حضرتك قلت احنا في قطاع الناشئين ما بنحلش او ما بنتكلمش على طريقه اللعب 4 4 2 و 4 3 3 لكن احنا بنتكلم على طول على اسلوب اللعب ومبادئ اللعب عندنا مبادئ اللعب. Protože za 5 let až třeba 2006 dojdou do dospělého fotbalu, už se ten fotbal může být někde jinde. Takže my musíme dneska ty hráče připravovat na jakýkoliv rozestavení. A šam misel, yani 2006 kemen 5 sin ba'd kida yani hatwasalu hayusalu al-kura professional wa ba'd kida la'abu firqa wa al-kura btatawwar taban fa lazim ihna nkun mujahhizin al-la'iba 'andana fi qita' al-nashrin li ay tashkil yani li ay uslub la'b lazim nkun jahiz fi nujahhiz al-la'iba 'alayhi yani fi qita' al-nashrin wa anta bittaba' yani al-dawriyat kullaha كل الدوريات تكون موجود مع المديرين الفنيين بتسافر معاهم ابرز الحاجات اللي انت تتمنى انها تتغير في قطاعات الناشئين عشان نرتقي بمستوى بتاع قطاعات الناشئين Nejvíc bych si přál získat stabilitu pro trenéry, protože vlastně trenéři jsou ta hodnota, která zhodnocuje ty hráče, to znamená, abych si hrozně přál, abychom získali stabilitu trenérů. اول حاجه انا بتمنى ان يكون في stability واستقرار من ناحيه المدربين الفنيين يعني المدربين يكون فيها استقرار ما حدش يمشي كتير وما حدش يجي كتير يكون فيها استقرار عايش دي واستني اختك كلوب خدي to jasně, pak samozřejmě bych si velmi přál, abychom i posílili fitness zónu, to znamená, abychom se ještě víc mohli zaměřit na tu kondiční složku. وبرضه من الحاجات اللي انا بتمناها وفي البلان يعني بتاعتي ان انا نطور او نستثمر اكتر في من ناحيه اللياقه البدنيه ونطورها اكتر ما هي احنا طورنا حاجات فيها لكن بنتمنى نطورها اكتر. No a samozřejmě my sledujeme v průběhu společně s mým týmem, který se věnuje analytice, tak sledujeme jak egyptskou ligu, tak sledujeme samozřejmě špičkový evropský soutěže, abychom viděli, kam se fotbal vyvíjí, abychom byli stále aktuální. وانا مع فريق التحليل بتاعي مش بتابع بس الدوريات المصريه يعني او الماتشات اللي في مصر بس لكن احنا برضه بنتابع الدوريات العالميه عشان نكون على درايه وعلى علم بالكره العالميه رايحه لفين يعني. طبعا وانت موجود معانا النهارده اكيد لازم نسالك عن النادي الاهلي ومشاركته في كاس العالم للانديه في محفل عالمي اسم النادي الاهلي اسم كبير في الكره الافريقيه في الكره العالميه دلوقتي شايف النادي الاهلي وصوله للمنصات الكبيره دي حتى حصوله على المركز الثالث كاس العالم للانديه السابق ازاي Je to fantastický úspěch. Já jsem moc hrdý, že můžu v takovémhle klubu pracovat. Jo. A je to pro nás i krásná mezikontinentální konfrontace. A my hrozně moc potřebujeme. أنا طبعا مبسوط جدا من النجاح ده ومبسوط جدا بشغلي في نادي كبير زي النادي الأهلي وإن في كأس العالم الأندية ده بيبقى النادي الأهلي بيلعب مع كذا نادي من كذا قارة وده يبقى فيه يعني مقارنة وتقييم للكرة المصرية مع أسلوب لعب مختلف في كذا قارة يعني. مستر بروكيتش شرفتنا ونورتنا. نتمنى ان شاء الله الحلقه الجايه واحنا بنستضيفك يكون في نجاحات اكبر واكبر دايما معودنا على نجاحات في قطاع الناشئين واكبر نجاح شفناه عدد كبير من اللعيبه موجوده مع الفريق الاول Já moc děkuju, ještě jednou chci poděkovat za pozvání. Cítil jsem se fantasticky a moc mě těší zájem o mládež. Ano, طبعا بشكركم جميعا وشكرا على الاستضافه وعلى الدعوه ومقدر جدا اهتمامكم واهتمام النادي والقناه بقطاع الناشئين في النادي الاهلي. اخيرا بس بكره منتخب مصر هيلعب امام كوت ديفوار توقعك بكره او امالك Tak přeju si úspěch samozřejmě, protože už jsem částečně egyptian. طبعا امالي او اتمنى طبعا النجاح طبعا المنتخب مصر يكسب خلاص يعني بقيت مصري دلوقتي
هو لسه قايل وانا قاعد كل الحواوشي خلاص وسياد الحواوشي وزار الاقصر واسوان والاهرامات كلم عربي شويه بيتكلم عربي طب ايه ابرز الكلمات العربي اللي بيتكلمها كويس دلوقتي؟ Já to už hodně slov. Já jsem عارف Dokonce Ibrahim někdy, když poslouchám, tak říká, že skoro rozumím. Takže takový ty věci pozdravit, termíny umím. كل التحيات اسلم على حد صباح الخير. خلي يقول بالعربي دلوقتي. صباح الخير. صباح الخير. ما عندوش فكرة. عنده فكرة. عنده فكرة. كله تمام، كله كويس. هودني صلاف وش يكوي كلمات كثيرة وتعبيرات كمان كثيرة أعرفها باللغة العربية أو بالمصري. يشتي سمي بتال كابتن سمي بتال سو أتشيكا فام زيكرا أتشيكا فيلمي تشكي زابا وأنت برضه كابتن سألتني أتوقع بكرة يعني فأنا أتوقع بكرة ماتش صعب يعني أتوقع يعني. أي يشتي إنه دروبنوست؟ Chci využít, že jsem v televizi a chci poděkovat trenerovi brankáři Michelovi z A-týmu, protože nám obrovský pomáhá v sektoru a je to fantastický člověk. A chci bardzo استغل الفرصه ان انا موجود معاكم على قناه النادي الاهلي ان انا اشكر ميشيل مدرب حراس المرمى الفريق الاول ميشيل يانكون يا ميشيل يانكون جدا عشان هو بيساعدنا جدا في الشغل مع حراس المرمى بيزور برضو قطاع الناشئين وليه زيارات متكرره بيجي يتفرج على المباريات هو زارنا يعني زارنا كذا مره بالفعل وكان في زياره يعني قريبه Ta komunikace s ním je fantastická. Uslub tawasal ma'a taban jayyid jiddan, kawais jiddan. Ještě chci dodatečně poděkovat trenérovi Musimanimu a jeho realizačnímu týmu a samozřejmě i Saidovi za to, jakým způsobem ta komunikace probíhá. Wa'ad ashkur taban kapten Musimani wa jahaz al-fanni bta'a wa kapten Said al-Hafiz ala tariqat al-ta'awun ma'ana wa tariqat al-tawasul ma'ana. Khali balak amil jil للنادي الاهلي جاي في حراسه المرمى كمان يعني بنشوف صفا شوبير بنشوف حمزه علاء بنشوف مصطفى مخلوف عندنا لعيبه او حراس ما شاء الله واعده صاعده للنادي الاهلي وللكره المصريه بوتنسيال للكره الاهلي ابرو ايجيبسك فوتبول متفق طبعا معاك يا كابتن بنشكرك شكرا جزيلا ونتمنى لك كل التوفيق شكرا جزيلا شكرا جزيلا بشكرك يا دكتور ابراهيم شكرا يا كابتن بكده وصلنا لنهايه حلقتنا النهارده بس بشكر مستر بروكيتش المدير الفني الاجنبي لقطاع الناشئين بالنادي الاهلي وايضا الدكتور ابراهيم منصور اللي قام بعمل الترجمه النهارده زي ما احنا شفنا النجاحات الكبيره خلال الفتره اللي فاتت وخلال الثلاث ماتشات السابقين النجاح الكبير ده ما جاش بالصدفه جه نتيجه تخطيط من ثلاث سنين فاتوا فلوس كتير اتصرفت في قطاع الناشئين عشان نشوف النجاح الكبير والاهم من ده كله وكله من وجهه نظري ان النادي الاهلي رجع يظبط السوق المالي تاني سوق الانتقالات في مصر علشان كده النادي الاهلي بقى عنده صف اول وصف تاني وصف تالت. بشكر حضراتكم شكرا جزيلا ونشوف حضراتكم ان شاء الله الاسبوع اللي جاي يوم الثلاث على الف خير وحلقه جديده من الاشبال.